والذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم समय क्या मेरी क्लास है रिजल्ट पूरे दिन दसेगा दो चलाने वाला बॉर्डर देख الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما पांडे पेन है पांडे की गन्ने हो गए ना وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار وجعلنا الليل